ب39,000 دينار هذه الثلاث مناسف، 8 اسود هالمرة ما يخلصوها. متابعينا، وهسه بلشنا نجهز المناسف. هذا المنسف الاول حتنزل عليه دجاجه، هذا منسف القص على التمن، وهذه مشاوينا الكباب والتكه وكباب الدجاج والاجنحه، وهذه مشاوينا نزلت على الفحم. هنا هذا القص تشوفوه هو والليه مالته حينزل على منسف التمن، واحلى ليه مقسمة ويا احلى منسف قص على التمن. هذه كيلو وين؟ عاشت ليالي. هذه المشاوي انشوت، كملت عندنا صينية المشاوي، وهذه بدأت تنزل المناسف، وهذا منسف المشاوي المشكل، وهذا منسف القص على التمن. متابعينا، وخلصت مناسفنا من مطعم البسملة. هذا العرض خاص بيكم، 3 مناسف ب39,000 دينار، اللي هو منسف المشاوي المشكل مثل ما تشوفوه، والدجاج الكيلو وين على التمن، منسف كبير، والقص اللحم والدجاج واللي على التمن، كل هذا ب39,000 دينار. عندك عزيمة قوية، عندك قعدة، عندك اسود 8، جيبهم وتعال كمل هذا العرض. ودائما نقول لكم هاي العروض الحلوة بتطبيق عروض تلقوها. متابعينا، مطعم البسملة الكرادة داخل، وانت جاي من تقاطع الاورزدي هذا حيكون هنا مطعم البسملة، واذا جاي من يم جهة مستشفى عبد المجيد هذا حيكون مطعم البسملة قدامك.